كان حمزة شاب بسيط كيدوز أيامه بين الخدمة والبحث على الحياة أحسن. نهار من النهارات دار خطأ صغير في خدمته، وكان غادي يخسر الخدمة ديالو كاملة، ولكن المدير عطاه فرصة ثانية وقال ليه إلا بغيتي تبقى خاصك تبين ليا شنو كتستاهل. حمزة تقبل التحدي وبدل كامل مجهوده، بدا كيتعلم وكيتحسن وكيخدم بجدية كبيرة، وبعد أسابيع قليلة واللي من أفضل العمال في الشركة، وحتى المدير بدا كيثق فيه بزاف. وفي واحد النهار حمزة هو اللي نقد واحد المشروع كبير كان غادي يفشل، وبهذا الشيء تبدلات حياته كاملة. العبرة، فرصة ثانية كتقدر تبدل حياة الإنسان.